السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد إذا غنحاولو نشرحو فيه الدرس ديال القانون لوا دوم. دونك سي لو بروميير شابتر dans la partie d'électricité. إذا بقى لينا جوج دروس أخرين. دونك puissance électrique قدرة كهربائية، وبقى لينا كذلك l'énergie électrique في الدرس الثالث. إذا صافي غنكونو سالينا الدورة الثانية إن شاء الله. إذا لوا دوم قانون أوم. Donc on commence par un rappel. Donc on rappelle par des grandeurs que nous avons déjà vues dans le première année الأولى إعدادي كمشنا. دونك l'intensité. دونك شنا السامبول ديالها بأن هي إي. دونك كناخدو الحرف الأول intensité إي سامبول. الunité internationale هي الأمبير، son symbole هو A majuscule. Appareil de mesure, donc c'est l'ampéromètre. Type de montage en série، c'est-à-dire ملي كنبغيو نركبوه هنايا دائما ملي كتكون عندنا الدارة كهربائية كنركبوه اون سيري مع هادوك الأجهزة اللي كاينين تماك. طونسيون السامبول ديالها U. بيان سور هاد الكلمة جاية من كلمة ألمانية. إذا ملي تصاوبت أنا داكشي علاش مخديناش الحرف الأول اللي هو تي. إذا كناخدو U ديال هاديك الكلمة اللي جات اللي في الألمانية. Unité internationale volt السامبول ديالها هو V. Voltmètre et type de montage en dérivation. Donc toujours pour mesurer la tension entre les bornes d'un dipôle électrique. Donc on le monte toujours en dérivation. Résistance R. L'unité ohm. Donc symbole R جاي من résistance كناخدو الحرف الأول. Unité internationale ohm. Donc symbole ديالها هو أوميغا. Donc هاد الرمز هذا كيتسمى أوميغا. Appareil de mesure ohmomètre ولا ohmmètre. Type de montage en dérivation. Donc pour mesurer la valeur d'un résistance électrique ولا d'un كنقولو موصل أومي conducteur ohmique. Elle est caractérisée donc أي موصل أومي se caractérise par un grandeur physique appelé la résistance électrique. Donc pour mesurer la résistance électrique, donc on utilise un ohmomètre. Donc il se monte en dérivation toujours. دونك هنايا باش غندوزو الكونديكتور اوميك. دونك راه فايتين شايفينو. دونك غير مهم عندكم تا هو هاد العام. اذا هنا بالنسبه لهاد ريزيستانس اوميك، بالنسبه للريزيستانس كنقيسوه بجوج ديال الحوايج بالاومومتر ولا عقلتو في الاولى اعدادي كنديروا الالوان. كناخذوا اللون كنبداو من اليسار، وكنكون عندي دائما الحرف الاول هو الحرف الاول دائما، لا مش الحرف الاول، الرقم الاول، اللون الاول كنشوف الرقم ديالو، كندير واحد الكود دي كولور لا عقلتو. اذا الاول كناخذ الرقم ديالو، الثاني كناخذ الرقم ديالو، الثالث كنعوضو بالاصفار. دونك هنايا غنشوفو دونك كونديكتور اوميك. دونك هاد كونديكتور اوميك راه هو اللي كيكونوا فيه دوك الالوان، كيكون داير الشكل ديالو اسطواني، وكيكون فيه واحد الالوان كيكون في اي جهاز كهربائي تقريبا ضروري يكونوا فيه. دونك كونديكتور اوميك définition. Un conducteur ohmique est un dipôle que l'on trouve dans la plupart des appareils électroniques. Elle est caractérisée par une grandeur physique appelée résistance, de symbole R, et son unité légale est ohm. Son symbole est oméga. Nous représentons le conducteur ohmique dans un circuit électrique avec le symbole suivant. Donc هذا هو السامبول ديال الريزيستانس اللي شفناه في الاولى اعدادي. Le conducteur ohmique diminue l'intensité du courant qui le traverse. Donc la question هنايا c'est la réponse de la question qu'on se pose. Quelle est l'influence de la résistance électrique sur l'intensité électrique? Donc lorsqu'on ajoute une résistance électrique dans un circuit, donc شنو هما les conséquences pour اللي كيوقعوا لينا لهذيك l'intensité électrique? Donc bien sûr l'intensité électrique diminue. Donc كما غنشوفوا هنايا، دونك هنا عندنا هنايا امبيرمتر انديك لانتونسيتي هادي. دونك هنا عندنا هذا واحد هذا امبيرمتر كيقيس لينا. دونك هنا غنديرو افيك ريزيستانس و سون ريزيستانس. دونك سون ريزيستانس هي هادي كتكون عندها 256 ملي امبير. افيك ريزيستانس كتكون عندنا 152
milliampères. Donc quand on introduit une résistance dans un circuit en série, l'intensité du courant diminue. Donc l'influence d'une résistance électrique dans un circuit électrique, c'est la diminution de courant et de l'intensité électrique. Très bien. Donc, mesure de la résistance électrique. Donc, pour mesurer la résistance d'un conducteur ohmique, on utilise un ohmomètre à l'aide du code des couleurs. La loi d'Ohm. إذا هذه هي اللي قلنا إذا إما بالأومومتر دونك هو الجهاز ديال القياس ولا بطريقة ديال الألوان. دابا غنديرو غروند دو لا لوا دوم قانون أوم. شنو هو قانون أوم؟ هاد قانون أوم هو واحد القانون اللي كيربط لينا واحد ثلاثة ديال المقادير فيزيائية اللي هي ار او و اي، يعني كيربط لي التوتر بشدة التيار الكهربائي بالمقاومة الكهربائية. هادو ثلاثة كتكون علاقة بيناتهم. Pour effectuer des mesures de tension et l'intensité pour un conducteur ohmique de résistance R égale à 100 ohms. وهذه راني نسيت ما كتبتهاش لكم في الدرس اللي لحت لكم، اذا حاولوا انكم تصحوها. On réalise alors le montage électrique ci-contre. On relève دونك هنايا لاحظنا عندنا هاد الجينيراتور ولكن عنده هاد السهم. الجينيراتور اللي عنده هاد السهم اش كنعنيو به؟ كنعنيو به بانه هنا قابل للضبط، يعني كنبقى نزيد وكنقص، كنبقى نزيد. هات حنا مثلا هنا ملي كنمشي جدول كنبقى نزيد باش نشوف اشنو كيفاش غيتغير هنايا الشده ديال التيار الكهربائي اللي غادي نقيسها بالامبير متر. ها هي كما كتشوف هي مركبه على التوالي، وبالفولت متر اللي كنقيس به هنايا التوتر ما بين ماذا؟ ما بين الموصل الاومي اللي هو هذا اللي هو لو كوندكتور اوميك. دونك il se caractérise par son résistance. دونك هنايا كنشدو كنبقاو نغيرو في هاد الجينيراتور. اذا قلنا فهو هاد السهم فهو يعني قابل للضبط، يعني كنبقى نزيد وكنقص على حساب. راه لاحظتوا راه عندنا واحد في اللابو فايتين خدامين به انه كيبقى يزيد وكينقص. اذا هنا عندنا التوتر كما كتلاحظوا عندنا هنايا المره الاولى صفر. هنا كنبدا نزيد، ملي كنبدا نزيد في التوتر بطبيعه الحال شده التيار الكهربائي حتى هي كتزاد، ولكن دائما عندنا هنايا ملي كنقسم هاد اي على اي، هنا في الاول عطاتني صفر، هنا 3 على 0.03 عطاتنا 100، هنا 4.5 على هادي عطاتنا 100 كذلك 100. اذا لاحظتوا بانه رغم انهم كيتغيروا ولكن فهم كيتغيروا بواحد الشكل اللي منتظم، يعني ماشي بشكل عشوائي. وبالتالي هنايا كنجيو lorsqu'on mesure la tension U au bord d'un dipôle électrique et l'intensité I qui le traverse, on étudie les caractéristiques du dipôle. اذا كنشوفوا المميزه ديال هذه. اذا بطبيعه الحال اذا درنا الجراف ديال هاد درنا الكورب ديال هاد U en fonction de I كيعطينا بحال ما هكا. اذا كيعطينا واحد الداله خطيه اللي كتمر من اصل المعلم. اذا فهي داله خطيه. اذا باش كنحدو الكويفيسيون ديالها ولا البونت ديالها، اذا يكفي انني ناخذ واحد النقطه وناخذ ليها الاي ديالها وناخذ ليها الاي ديالها. اذا غنشوفوها نحاولوا نشوفوا التجربه هنايا في واحد هنا. دونك لوا دوم. دونك عندنا هنايا هذا هو اذا هنا هذا هو اللي قابل للتغيير. اذا هذا هو اللي كنبقى نزيد فيه وكنقص فيه. اذا هذه هي جينيراتور. عندنا هذا هو الموصل الاومي. اذا بطبيعه الحال درت ليه هنايا واحد الامبير واحد الفولت متر باش كنقيس ليه التوتر بين مربطيه. وعندنا هنايا هذا هو الامبير متر لانه كيتركب بشكل يعني كيتركب على التوالي. اذا هنايا عندنا في الاول 1.4 هنا واحد. اذا ميزور نيميرو 1 يعني القياس رقم 1. اي عندنا هي 4.76 و اي عندنا هي 1.218. اذا هنايا كنجي كتعطينا هنايا ميزور نيميرو 2. دونك اي اون فولت ايكال 1.84. I en ampère égale à 0,4 ampère. I U على I كتعطينا 3,4
9 كنبقى نزيد إذا دائما لاحظتوا بان هذه تقريبا كتبقى ثابته، وبان هادو غادا كيتزادوا. اذا قد ما زاد هذا كيزيد الاخر، ولكن بشكل منتظم. اذا هذا بشكل بروبورسيونيل، يعني يو و اي كيتغيروا بشكل بروبورسيونيل، كنقول يعني بحال متناسب او اضطراديا. اذا هذا هي التجربه عندنا هنا اللي درنا هنا. Donc, généralement, les mesures du tableau permettent de tracer un graphique, ce qui permet de visualiser, de mieux voir la caractéristique du dipôle. Donc, sur ce graphique, on place la tension en ordonnée, l'axe vertical, on place l'intensité en abscisse. إذا U هي اللي درتها في l'ordonnée و I درتها في les abscisses, l'axe horizontal. On constate que la caractéristique d'un dipôle ohmique est une droite qui passe par l'origine du repère. Donc bien sûr شنو هو droite qui passe par l'origine du repère. Donc c'est une fonction linéaire. On en déduit que la tension E et l'intensité E sont proportionnelles. Le coefficient de proportionnel est U sur E. Donc هنا لاحظنا بان هاد coefficient de proportionnalité donc elle reste constante. Donc هو 100 كتبقى دائما عندي هي هادي. دونك هنا الا جينا كنعرفوا بان او على اي اذا اش كتساوي 100. اذا 100 شنو هي؟ 100 هي ار. اذا او على اي كتساوي ار. اذا ملي كنحول هاد اي للجهه الاخرى كتولي عندي او كتساوي هي ار فوا اي. دونك اون كونستات au erreur de mesure près que la valeur de la résistance R mesurée à l'ohmomètre est égale au coefficient directeur de la droite. يعني هذاك القياس ديال R راه هو الكوفيسيون ديريكتور ديال هذاك الدغوات. دونك هنا énoncé de la loi d'Ohm. Donc la tension I au borne d'un dipôle de résistance R est proportionnelle à l'intensité du courant électrique I qui le traverse. Donc عندنا U و R donc U ou E qui كيكونوا proportionnels. Donc cette loi traduite par la relation U égale à R fois I. إذا هذا هو قانون اوم، هو هاد العلاقه هادي. دونك كما قلت في الاول قانون اوم شنو هو؟ واحد العلاقه اللي كتربط ليا ما بين اي و ار و اي، يعني كتربط ليا ما بين التوتر، ما بين المقاومه الكهربائيه وما بين شده التيار الكهربائي. دونك اي لا tension au borne du dipôle en volt V, R la résistance du dipôle en ohm oméga, et l'intensité qui traverse le dipôle en ohm per mètre R. دونك هذا هو هذه العلاقه عندنا. دونك لي لونسي ملي كاين فرق ما بين لونسي وما بين لوا. ملي كنقول لي لونسي راه هي هذه، يعني كنقول هاد جوج سطوره وعاد باش كنكتب العلاقه وكنكتب هادشي كامل. ملي كنقول لك لوا دوم كتكتب لي العلاقه نيشان، ولكن ملي كنقول لك لي لونسي دو لا لوا دوم اذا خاصك تكتب هادشي كامل. اذا هادو في لي كيسيون سواء في الفروض ولا في لي زيكزامان اذا راه كيكون دائما خلط ما بين قانون اوم وما بين نص قانون اوم. اذا نص قانون اوم هو هذا، هو لينونسي دو لا لوا دوم، وقانون اوم راه هو فقط العلاقه. اذا هذا هو الدرس. اذا ان شاء الله غنحاولوا من بعد اننا نلوح لكم شي تمارين ونخدموا ان شاء الله. اذا شوفوا الفيديو اللي عنده شي سؤال تواصل معه.